هذا الصوت ما دام في نفس لن يسكت، هذا أكيد يعني، بغض النظر عن الثمن، بغض النظر عن المأساة وعن الجريمة. بالنسبة لهذا الصوت لن يسكت، هذا قولا واحدا وهذا عهد. لكن نقول لهذا الجيش الذي يقول بأنه جيش أخلاقي ويوجه الناس ليصنع بهم مجازر، لا حول ولا قوة إلا بالله. المدني فإن الأوضاع بالتأكيد والمصاب يكون. تشاهدون الآن ينتشلون إحدى الجثامين كمار كبيرة كما تلاحظون، حي بأكمله، مربع بأكمله من هذه البنايات.